السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم اليوم في عالم مروه جزائريه. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كيما راكم تشوفوا البنات، اليوم جبت لكم لا فيديو اللي كنتوا تحوسوا عليه واللي سقسيتوني بزاف عليه، وقيت عده تساؤلات عليه، واليوم بغيت ندير لكم لا فيديو ان شاء الله يكون مفيد ويفيدكم بزاف. دونك بلا ما تنسوا جيم وابوني وبارطاجي لا فيديو ماكسيموم. الحاجه الاولى اللي نبداو بها في لا فيديو الصلاه والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، راح نهضروا اليوم على كيفيه العنايه بالمنطقه الحساسه او لا زون انتيم. دونك هذه لا بواط كور، هذه فيها كل متطلبات اللي تحافظ لنا ولا تحمي لنا المنطقه الحساسه. وكم عارفين المنطقه الحساسه هي جد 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 حساسة جدا، على سموها منطقة الحساسة. يعني أي حاجة تصراكم، أي خلل يعطيكم انفكسيون، يعني لازم تحافظوا عليها أو ماكسيموم. الحاجة الأولى اللي راح نهضروا عليها اليوم هي لو سافون انتيم. اي وحده فيكم لازم تختار الصابون انتيم اللي تبغيه هي، وسا ديبون سولون لابو تاعها. كيما انا هنايا ديت لو صابون انتيم تاع الوفيرا تاع اوي، هذا الشيء تاع 35000 على ان كوسميتيك واحد يبيع سوا تاع كوسميتيك شي تاع 35000. دونك كيما راكم تشوفوا البنات، هذا بور لا زون سونسيبل. فوالا فريمون توب. بغيت نعطيكم غير ملاحظه البنات اللي بغيتو ديروه، لا بغيتو ديروا هذا الاوي، كو سا سوا اوي كو سا سوا سافوريل ولا اي سافون انتيم، اللي لكم ديروه 3 فوا بار سيمين، ما تكثروش منه، باسكو ان زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده. 3 فوا بار سيمين. فوالا هذه هي اللي بغيت نهضر لكم عليها. هذا صابون انتيم تستعمله المراه اللي تكون متزوجه وتكون عزبه عادي جدا، يعني ما غاديش ياثر لكم كامل على الرحم، بالعكس ينظف لكم البكتيري. علاه نستعملوه 3 فوا بار سيمين وما نستعملوش طول لي جور؟ باسكو كاين وحده لي بكتيري في الفاجين تاعنا، هما لي بكتيري بينيفيك، يعني ملاح، منفعين، مهم ملاح. وكاين دي بكتيري اللي ضاره. دونك هذه كون نديرو 3 فوا بار سيمين غادي نقتلوا لي بكتيري الضاره اللي تكون في الرحم تاعنا اللي نبغوا نتخلصوا منها. ولكن كي نديروها طول جور راح ناثروا على لي بكتيري تاعنا اللي فيهم، راحت لي اسمها، اللي عندهم النفع، يعني لي بكتيري اللي نسحقوهم حنايا في الفاجين تاعنا. وفي الكومونتير قولوا لي بكتيري كيعيطوا بكتيريا. اوكي. دونك هنايا هضرنا على السافون انتيم. انا نبغي نهضر معكم عشوائيا، يعني تلقائيا نهضر معكم هكا نورمال. راكم عارفين بلي انا دايرين هذه كي تكسيره، يعني تكسيره ما بين الخواتات هكا باش نكونوا متفاهمين. روحوا حاجه تانية، كي تشوفوا لابو ولا لا زون انتيم تاعكم منديه ولا بغيتو تنقوها وما بغيتوش تدوشوا، توجور استعملوا لي لانجيت اللي ما يكونش فيهم الكحول. اني نقول لكم tous les jours باللي الكحول هو اللي كحل لكم المنطقه. انا نستعمل هذه لانجيت نيفيا ولا لانجيت نيفيا بيبي ولا لانجيت اللي تكون خاصه بالاطفال، باسكو اللي يكون خاصه بالاطفال تكون فيها توجور فيها اون كريم، ما يكونش فيها هذوك العطور ولا لي زالكول. هذه اللي نهضروا عليها. فوالا نروحوا الحاجه الثانيه. هنايا لي بروتيز سليب، يفو تشري دي بروتيز سليب باسكو اشاك فوا يكون كاين عندنا اون سيكريسيون، سي بور سا نديرو دي بروتيز سليب هما باش نحافظوا على على الملابس الداخليه تاعنا باش ما يتوسخوش، اي نحافظوا على المنطقه تاعنا الحساسه. دونك انا بوغ موا ما تعاودوش تستعملوا كاع اليال، ديروا دوطخ ماركين اوان خير منها بالبزاف. وراح تعرفوا البنات اللي راهم مجربين اليال راح تقولوا لي في الكومونتير سي فري اليال ماشي مليحه، باسكو جو سي با علاه ما عجبتنيش انا كامل، شيتها وندمت. نروحوا ثانيا للطاك اللي وريتها لكم في لا فيديو اللي حطيتها البارح، وراح نعاود نحط لكم لا فيديو ان شاء الله في صندوق الوصف. الطاك ما كانش كيفاه، علاه؟ باسكو الاولى يعطينا يعطر لنا المنطقه الحساسه تاعنا باسكو فيه عطر الورد، ثانيا ينشف لنا المنطقه تاعنا من الرطوبه مليح بزاف. استعملوا الطاك البنات. روحوا ثالثا خامسا واخر حاجه وهي دي سيرفيت. يفو توجور كي تبغوا تنشفهم بيان، كو سا سوا
تيوتيليزو لي سيرفيت هادو راهم يتباعوا 3 ب10000 3 ب10000 ولا تستعملوا بابي جيني. هادي اللي نقولها لكم لازم لا زون انتيم تاعكم ما تكونش اوميد يعني ما تكونش فيها الرطوبه. هذيك الرطوبه هي اللي تعطيكم هذاك الاسودات. دونك كيفاش راح نعالجوا الاسودات؟ هادو الصوالح لازم ديروهم في المرحله البدائيه، يعني كي تكون شيره عندها صاي تدخل في سن البلوغ وصاي تبدا تكبر وكلشي، لازم يكون عندكم هادو الصوالح اللي حطيناهم. دروك صرات هذيك البروبلام والمنطقه الحساسه تاعكم كان فيها الاسودات، دونك نروحوا نهضروا كيفاش راح نعالجوا الاسودات. دونك البنات لازم نقول لكم حاجه، سي كو الاسودات المنطقه الحساسه ما راحش يكون كاين يديركم بروبلام ولا يديركم ان كومبلكس. اي وحده مقبله على الزواج ما تضلش تخمم تقول لك اسودات المنطقه الحساسه هو اللي غادي يردني معقده وتقعد تحوس على الوصفات. لا، راح نعطيكم اليوم كل الوصفات اللي تقلع لكم الاسودات، وانا درتها عن تجربه اتحدث. الحاجه الاولى اللي راح نهضروا عليها وهي وصفه مقشر طبيعي للقهوه. استعملوا ديروا مغرف قهوه تكونوا مطيبينها تلوه، مغرف تاع قهوه بودر ماشي جديده، تلوه يعني تكونوا شربتوا قهوه تاعكم كلشي بقى هذاك في القاع تاع الابريق، صفوها نشفوها مليح واستعملوها. مغرف تاع قهوه، مغرف تاع سكر، مغرف تاع زيت زيتون، خلطوهم مليح وديروهم مقشر في المنطقه ما بين الفخذين او تحت الابط في اي منطقه تكون كاين استويداد ديروها. ودونك سا ديبون على حساب الدوغري تاع لا كولور تاعكم. لا كانت فونسي بزاف خلوها نص ساعه، لا كانت شويه خلوها ربع ساعه 10 دقائق وغسلوا المنطقه تاعكم. كي تغسلوا المنطقه تاعكم واش راح تستعملوا؟ ديروا شريحه تاع ليمون ديروها في الملح وبعدا بدو تحكوا في هذيك المنطقه تاعكم. الحاجه الاولى الليمون يعطيكم البياض والملح يقشر لكم كاع هذاك الجلد الميت، باسكو الجلد التراكم الجلد الميت هو اللي يعطيكم هذاك المنطقه الحساسه. المنطقه الحساسه يعطيها لكم سوداء عفوا. هذه اللي راح نهضروا عليها. ثانيا لا ما لقيتوش القهوه، ما كاش عندكم الليمون، ما كاش عندكم اي حاجه، دونك نروحوا نهضروا على ثانيا. حكمي البطاطا رابيها، هذاك الماء تاعها صفيه، خلي هذاك الجو تاع البطاطا زيدي لها مغرف تاع مايزينا وديريها في المنطقه تاعك، ابليكيها خليها مده 10 دقائق 15 دقيقه ومن بعد غسلي بالماء الدافئ. الثالث شيء نهضروا عليه هو الماء الورد مع الليمون. توجور ديري ماء الورد مع الليمون. حكمي دي كونطون ديسكيت تاوعك، ديري طبسي ديري فيه ماء الورد وتعصري فيه شويه ليم وغمسي هذاك القطن تاعك ولا لي كوطون ديسكيت اللي عندك ومسحي المنطقه تاعك. حاجه الاولى راح يبيضها لك، ثانيا راح يعطيك واحد رائحه زكيه في المنطقه الحساسه تاعك او منطقه بين الفخذين. دونك البنات ان شاء الله وفيت بوعدي كما قلت لكم البنات، ما تخافوش كامل. ما لازمش اي بنت فيكم لا مقبله على الزواج يكون كاين عندها كومبلكس في الاسوداد المنطقه الحساسه. يعني كاين متزوجات اللي عندهم المنطقه الحساسه تاعهم مسوده عادي جدا، يعني ما يكونش لازم يكون عندكم خلل. وكاين بزاف البنات تقولك انا عندي منطقه حساسه تضلي تحوسي على لي برودوي وكلشي عاشي دايره خلل واحد اخر تاني البنات. دونك هذه هي اللي بغيت نقولها لكم. دونك ما تنسوش جيم ابوني بارطاجي لا فيديو ماكسيموم، وان شاء الله ما طولتش عليكم. خليكم على خير. باي باي.